السلام عليكم خوتي خواتاتي احبتي في الله. رجعت لكم بعد غياب طويل، غياب ديال سنة. نتمنى ان شاء الله نكونوا خفاف وظرف على قلوبكم، ونتمنى تكون لنا ان شاء الله عوده ميمونة باذن الله. غنقدم معكم خبز مورق او خبز معمر او خبز الشحمه، كل واحد كل منطقة اشنو كيسميها. عندنا هنايا الكفتة مطحونه فيها الشحمه، وعندي هنايا البصله والفلفله مطحونين، وعصرت لها الماء ديالها باش ما كيجيناش الخبز ديالنا هاري. غادي التقديم والطريقة بنفس الوقت. عندنا هنا الملحة، كنديروا القياس حيت الشحمه عندنا ما مملحاش. عندنا هنا الهريسه اللي كيبغيها، وعندي هنا العطريه هي مخلطه فيها الكمون والبزار وسكينجبير وشوية ديال الخرقوم. وعندنا هنا زويته، هذه الزيت، اللي عنده زيت العود يديرها، اللي ما كانش يدير زيت المائدة. كنديروا القياس اللي غيكفينا. وعندنا هنا العجينة، وهانتوما معنا وتشوفوا ان شاء الله. احنا معكم بعد ما خلطنا العمارة، دابا غنحطوها في وسط العجينة ان شاء الله، نفردوها باش كلها الخبيزه كلها تاخذ النصيب ديالها. وان شاء الله غنطيبوه معكم في الفران التقليدي، الفران ديال العواد. ها حنا بعد ما غادي نساليو التكراس ديال الخبيزات ديالنا معمرين، ونرجعوا معكم تشوفوا الشكل ان شاء الله، حيت نبغيو نطيبوا في الفران التقليدي. ها حنا رجعنا معكم، عاد شعلنا الفران التقليدي ديالنا. للذكر احنا كنطيبوا بالليل، انتم غتشوفوا حيت بداو نطيبوا الخبز وتشوفوا الطريقة، ونتمنى تعجبكم ان شاء الله. باقي الفران خاصو يسخن مزيان. نزل. ها حنا غنبداو دابا في الطياب. طيبنا هذه الاولى حافية ما فيهاش العمارة، وها حنا ها اللي معمره ما كنتقبوهاش. هذه تقبناها على ود باش ما تنفخش، هذه ما كنتقبوش باش ما كيخويناش العمارة ديالو واليدام ديالو في الحديدة. ها انتم معنا ان شاء الله، ونتمنى هذا الشيء يعجبكم. للذكر كنطيبو بالليل مع الحرارة. تجهينا هذا الخبز وبغينا نديروه بالطريقة البلدية ديالتنا، ديال الناس ديال البادية. كتكون هاد البلاصة هادي فاش كتكون العافية هنا كثيرة ولا شي حاجة، كنهزو هاد الحديدة هاد القزديره هادي حتى كيتنفس الفران، ونعاودو نرجعو نغطيو باش يتحمر لنا الخبز ديالنا. ايوا حنا هذه هي الطريقة لما نطيبوا الخبز ديالنا ان شاء الله. نتلاقاو يعني تشوفوه معنا في طبسيل التقديم، ونتمناو التوفيق للجميع. ها حنا رجعنا معكم بعد ما طاب الخبز ديالنا، ها هو تبارك الله باقي سخون. هذه هي التالية، راه باقي ما تفشات باش ترجع تولي بحال هذه. ها هو ان شاء الله نقسمو معكم، بسم الله. ها هو، ويسمحنا اللي شهيناه يسمح لنا. ها هو الخبز ديالنا، ها مع كويس نتاع اتاي ولا كويس ديال القهوة، وبالصحه والراحة وشهيه طيبة للجميع. الى فيديو قادم ان شاء الله عما قريب.